لطالما كان عنا حلم، دعينا من قلبنا انه يجي لحياتنا شخص بمواصفات معينة، بانه نحصل على فرصة عمل بمعايير معينة، وهيك تمسكنا فيها ورفضنا كثير من الفرص لانه اللي ببالنا مو هيك. ولكن ممكن ما ننتبه انه اللي بدنا اياه قد يمر، ممكن يجي هذا الشخص، ممكن تجي هي الفرصة، بس لأنه نحن متمسكين بوهم براسنا أو متمسكين بشكل معين، راسمين سيناريو للحياة ما إجا حرفيا بيشبه اللي براسنا، فبنقول لا، ونحن نسيانين إنه نحن عم نرفض حلمنا، عم نرفض دعوتنا المستجابة. لهذا السبب لما الحياة بتجيب لكم فرص، أشخاص، خلي عين على اللي براسكم، معاييركم، وخلي عين على حقيقة اللي جابته الحياة، لأنه كتير ممكن تكون الدعوة استجيبت والحلم تحقق، بس بيحتاج مننا إنه نفتح قلبنا وعقلنا شوي، نطلع من وهم التصورات اللي براسنا، لأنه يمكن الحقيقة شكلها ما نعرفه إنه هذا اللي بدنا إياه، بس إذا أعطينا فرصة يطلع حرفيا اللي ناطرينه وقلنا عم نرفضه زمان. يمكن دعواتنا وأحلامنا موجودة هلأ قدامنا ومو شايفينها.